السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير يا شباب أو صباح الخير. شوف أنا معطش الطيور من البارحة الساعة 8 بالليل، شايل الماي عنهم، وحين الساعة 12 الظهر. طبعا أنا طلعت في الشمس على أساس إني أعطشهم أكثر وأكثر، لأنهم لازم يشربوا من خلطة ولد الشرقية. طبعا داخل البيت المكيف شغال والمروحة شغالة، فما يكون عطش معهم، يعني ما بذاك العطش. الحين بطلعهم بس 15 دقيقة إلى 12 دقيقة عشان يعطشوا، علشان أعطيهم من خلطة ولد الشرقية. إذا أعطيتهم من خلطة ولد الشرقية أول يوم بإذن الله تعالى، خلال أسبوع بإذن الله تعالى راح ينتجون بإذن الله تعالى. هذه الطريقة الصحيحة. أنا أبي العصافير الحب يعطشوا علشان يشربوا من خلطة ولد الشرقية. والآن الساعة 12 في عز الظهر، زين، في عز الظهر، وإحنا تقريبا في شهر 12 يا شباب. أنا أخليهم الشمس مفيدة للعصافير، وهم يعطشون علشان يشربوا من خلطة ولد الشرقية. طبعا نحط معلقتين على قرشة موية صحة ريال، إن شاء الله أوثقها لكم بعد شوي بعد قليل. ويا ليت يا ليت يا بالشباب تنوع الأكل، مثلا تحط بيض مفوح، تحط اللي هو جرجير. إن شاء الله بإذن الله تعالى رايح أوثق لكم التصوير بإذن الله تعالى. مع تحيات ولد الشرقية. أنا أهم شيء عندي يعطشوا العصافير علشان يشربوا من الخلطة مدة 7 أيام متواصلة إلى 5 أيام، يا 5 أيام يا 7 أيام. إذا شفت الفحل قام يفحل الناثية في خلال هال5 أيام، خلاص ما نعطيه من 7 يوم اليومين. أما إذا ما شفته تغير، عطى لمدة 7 أيام. مع تحيات ولد الشرقية حبيبي. شوف ما شاء الله الشمس عطشت عصافير الحب، بس تقريبا 3 دقائق إلى 4 دقائق، لأن الحين احنا في عز الظهر. شوف هاك عطشة، وحين أقدم لهم خلطة ولد الشرقية. شوف دخلوا داخل، وأنا دائما أحركهم ما أخليهم. شوف الحين خلاص كفاية كذا. الحين أقدم لهم خلطة ولد الشرقية 3 دقائق 4 دقائق، لأن أنا في عز الظهر. أوكي يلا السلام عليكم. يا ابو الشباب شوف هذا حطيت معلقة ونص على ذي القرشة، المفروض القرشة الكبيرة بس ما موجودة. طبعا نصب ماي بارد ثلج، ماي بارد ثلج، لأن العصافير عطشانين الحين. اوكي، وهذه خلطة ولد الشرقية صبناها حق العصافير الحب. ان شاء الله اوريكم الاكل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما علمتكم هذه انا قدمت اللي هو الفواكه المشكلة حق عصافير الحب، وهذه خلطة ولد الشرقية، وهذا الاكل منوع ما شاء الله. رايح تشرب من خلطة ولد الشرقية قصبا على خشمك بإذن الله تعالى. رايح اثبت حق الناس ان الخلطة هذه مفيدة جدا حق عصافير الحب والطيور والطقطق والرزرايز بإذن الله تعالى. حالك حال غيرك. طبعا احنا هذول تو جايبينهم انا من الشمس، فعساس كذا تشوفوهم دايخين شوية. تقريبا خليتهم بس دقيقتين، وحين شغلت لهم المكيف، وهذا انا قدمت لهم الخضرة او الفواكه وخلطة ولد الشرقية، وعاكلهم المشكل. اوكي يا شباب، والسلام عليكم ورحمة الله. زي ما علمتكم هذه الخلطة تقريبا 100% طبيعية. واللي يبغى يستفسر عن خلطة ولد الشرقية يكتب في اليوتيوب خلطة ولد الشرقية. قيمة الخلطة 80 ريال. واللي يبغى يستفسر أو كم سعر الخلطة يتواصل معي على الواتساب 05 44 20 44 31. أوكي، هذه الخلطة نباتية في نباتية، زي ما علمتكم تهيج الذكور جنسيا، بس لازم نعطش العصافير ونخليهم يشربوا. اوكي، او الطيور او الدجاج. ورايح تشوف تغيير باذن الله تعالى خلال 7 ايام اذا استخدمت نفس اللي اسويه انا. والسلام عليكم. ايوه يا شباب، شوف اقدم حق عصافير الحب اللي هو كم من حبة رمانة، كم من حبة تفاحة يعني صغار اقطعها، اللي هو هذا الكمثرى، زين، ولا ننسى البيض، زين. وهذا انا قطعت الجرجير الحين واقدمه حق عصافير الحب، زين. ونستخدم حق الكروان، ونستخدم حق اللي هو الروز رايز اللي يسموه طقطق. يعني خلطة طبيعية احسن من الفيتامينات يا شباب. وهم خلطة ولد الشرقية طبيعية في طبيعية. شوف انا كل حياتي استخدم نباتي في نباتي. اوكي، هذه الخضرة فواكه، زين، والخلطة نباتية. طبعا انا قدامكم اطحنها بالمطاحن اللي عندي واقدمها حق الطيور. والحمد لله رب العالمين. كثير اللي يشكلوني بس ما حد يقدر يصور خلطة ولد الشرقية. في بعضهم يقول لك والله خاف على حلالي العين حق. فاللي يصور لي هذا اللي بيبيع الدجاج او بيبيع الطيور، هذا يصور. اما اللي حاب يجيني عصافير او طيور ما يصور لي.
يرجع ياخذ الخلطة يقول لك ب80 ريال ولا خسر حلالي. مع تحيات ولد الشرقية. زي ما علمتكم بيض، كم من حبة رمانة، تفاح اللي هو الكمثرى، والجرجير ما ننسى، وقد ما حق العصافير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع تحيات ولد الشرقية. طبعا شوف الحين عطشت العصافير، شوف على طول بينزل يشرب ماي. شوف كذا الامور طيبة، ماي بارد زين. وهم اخذ من خلطة ولد الشرقية الحمد لله رب العالمين. هذه الطريقة الصحيحة. باقي هذا الجوز ما هو راضي يشرب من يوم السبت يعني، فسويت هذه الطريقة علشان يعطش، وقصبا على خشمه يشرب من خلطة ولد الشرقية. شوف كيف العطش. طبعا بس خليتهم في 3 دقائق او دقيقتين اقل بعد، يعني لما نخليهم اكثر كان العوض على الله. بعد لازم اذا يبغى واحد انتاج، يبغى الطيور تصير صحية، لازم نعطشهم ونعطيهم من خلطة ولد الشرقية. طبعا الماي بارد يا شباب، حاول انك تحط ماي بارد علشان يرجعوا يشربوا اكثر من مرة العصافير. هذه الطريقة الصحيحة. طبعا انا في بدايتي قلت الصباح انا اطلعهم من الساعة 6 في بداية برد، في البراد يعني. اما في عز الظهر 2 إلى 2.5 دقيقة ما ازيد، علشان يشربوا من الخلطة. اوكي الحين الحمد لله اطمنت ان هذيل الجوز رايحين يشربوا من الخلطة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شوف رجع مرة ثانية الذكر يبغى يشرب من خلطة ولد الشرقية. هذه الطريقة الصحيحة ومضمونة 100%. بس اتمنى انك ما تخليهم اكثر من 1 دقيقة او 2 دقيقتين في الظهر. اذا تخليهم اكثر رايح تفقد عصافيرك. في الصباح في بداية البرد ما عندك مشكلة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باقي هذا الجوز عندي ابغى يشرب، لازم اخليه يشرب. يعني الحين تقريبا من شريتهم يومين، يوم الخميس اليوم السبت، يومين للحين ما شربوا من الخلطة. الذكر يرفض يشرب يا الناثية لأنهم ما تعودوا على الخلطة، فلازم أعطشهم بطريقة صحيحة. والسلام عليكم.